صباح الخير يا دارنا، صباح الخير. صبر بلادنا ولا ألذ منه. هذا البيت تزوج أبوي مع مؤمي في هذا البيت، ولهذا البيت احنا عائدين. Sure, I'll never forget. You'll never forget. Yes. Here I born. My father and my mother came from Poland. Poland. They suffer from the Holocaust. They came instead of me. في ساعة صرنا تحت الشجر. كنا ملوك صرنا لاجئين. بيوتنا مليانة تموين. وأواعي. إحنا طلعنا زي ما إحنا، يعني فيش وكالات، فيش مؤسسات. رحنا على دور هالأغنياء وعلى البلدية، يعني نطلب أكل. وبعد أسبوع صرنا بدنا نطلب أواعي. هذا بيت الأجداد. هون عيني شافت النور لأول مرة. هون أنا نفست الحياة لأول مرة. فلا ولن أنسى وسأعود.